انتهى مؤتمر الوحدة الكردية وبدأ النضال الرئيسي. كان مؤتمر وحدة الموقف والصف الكردي في روجافا كردستان المنعقد في قامشلو في 26 نيسان خطوة طال انتظارها من قبل الشعب الكردي. هذه الوحدة لن تتحقق بجمع التواقع والاجتماعات، بل يجب أن تتحقق في الميادين الاجتماعية والسياسية والدبلوماسية والإعلامية، بمعنى أن المؤتمر هو بداية طريق، وأن هناك طريقا طويلا، وأن المشاكل لم تحل ولم تحسم بعد. استقبل الكرد هذا المؤتمر بالأفراح واحتضنوه وأشادوا به، لكنهم متخوفون مرتابون، وهذا الارتياب والشك ليس بلا أساس ولم ينبع من فراغ. فكان من المفترض أن يبدأ باتفاقية أربيل بمبادرة الرئيس بارزاني في 11 تموز عام 12، إلا أنها تأخرت مدة 13 عاما، وما زالت القوى والأفكار التي حالت دون تنفيذ اتفاقية أربيل لتحقيق الوحدة ما زالت ناشطة وعلى قيد الحياة على الساحة. الحقيقة واضحة اليوم، رفض صالح مسلم الإدلاء بتصريح لمراسل روداو يحمل معان ودلالات كبيرة، لكنه يبرهن الحقيقة. فلو أجرت إحدى القنوات التلفزيونية التابعة لهيئة تحرير الشام أو حتى قناة تراتا الكردية مدت ميكروفونها إلى صالح مسلم لكان قد تحدث وصرح. فصالح مسلم ليس مجرد شخص، بل يمثل إدارة، ولا يحق لمن يجلس على طاولة حوار الوحدة مع طرف آخر، لا يحق أن يصدر منه موقف شخصي كهذا في رفض طرف كردي. في الوقت نفسه كان إعطاء أماكن الصفوف الأمامية للكونفرنس والأسر الأولى للبروتوكولي لإجوان شوراشجر، تلك العصابة التي أحرقت مكاتب الحزب الديمقراطي الكردستاني سوريا والمجلس الوطني الكردي في سوريا موقفا استفزازيا وإحياء للجروح القديمة. هذه المواقف اللامسؤولة إشارة إلى أنه ينبغي على جميع الأطراف أن تفلتر أفكارها وأحاسيسها من خلال العديد من الفلاتر. اللقاءات الوحدة في روجافا كردستان لم تكن لرضاء الشعب وإبهاجه، بل لبناء جبهة كردية. يجب على جميع الأطراف التمسك بهذه الوحدة وتعزيزها وإنجاحها. لا يزال موقف بكك تجاه وحدة روجافا كردستان هداما وتخريبيا حتى الآن. ينبغي على بكك أن يضع جانبا سياسته في تحويل روجافا كردستان إلى بكك والتدخل في شؤونها، بينما كانت مواقف الرئيس بارزاني بشأن قضايا روجافا كردستان إيجابية وبناءة. لهذه الحقيقة شكر مظلوم عبدي في مسهل المؤتمر الرئيس بارزاني، ورغم أن بكك جعل من روجافا مركز سياسته المناهضة المعادية للبارزاني، إلا أن الرئيس بارزاني لم يحمل بين جوانحه حقدا وكراهية شخصية. ما حدث في كوباني وعفرين وسريكاني وفي كل مرة يقع فيها روجافا كردستان في مشكلة أو مأزق كان الرئيس بارزاني داعما لهم ولم ينتقم قط، بل خلق أمالا في روجافا. الرئيس بارزاني هو مهندس وحدة روجافا كردستان، ولكن من دون أي تدخل في شؤونها، وبكك مضطر إلى العودة إلى هذا الخط غدا، ولا يستطيعون جعل روجافا كردستان ميدانهم الخاص. مسؤولو بيادا الذين كانوا بككيين من قبل مضطرون إلى منع كافة أنواع التدخلات والمواقف الاستفزازية ضد وحدة الشعب الكردي. مسؤولو بيادا مسؤولون عن بناء مفهوم أنه يجب على الكرد أن يحلوا قضاياهم ومشاكلهم ليس من خلال العداء، ولكن في إطار الاهتمام المشترك والرعاية المناسبة. لذلك يجب أولا على مظلوم عبدي ومن بعده جميع كوادر بيادا الذين كانوا بككيين أن يجعلوا مستقبل روجافا كردستان والكرد هدفا وغاية وقبلة لهم. فحرية روجافا كردستان ومصيرها هدف استراتيجي أعظم من مصير الأحزاب والأيديولوجيات.